موجهين على الكاميرا، تمام؟ هذا خليه بس لنا، تمام؟ ببلش الثاني بعد ما نطلع من الجامع، ببلش، ماشي؟ طيب عم بقول لك هلا نحن هلا البث، هلا البث مو للقنوات، تمام؟ هذا البث بس لنا، تمام؟ وقت نطلع من الجامع برجع بقول لك بيكون البث للقنوات، فهمت علي؟ طيب هلا نحن رايحين على الجامع، اخذين الجنازة ورايحين على الجامع نصلي عليها، وبعدها رح نطلع على، بعدها رح نطلع بالتشييع. هلا بس نحن المشوار يلي رايح من البيت للجامع، مو للعرض للقنوات.